الأشجار ويخرج من سيقانها قلم وتتحدث الأفواه وينسو قلم الذكر نحو بسن الألم بجس النبض الحبر اتعدم وصولهم كان ممل لحد ما جه الكائن واستلم. مش من ذكاء الفكر انك تتحدث بألف وجه بمعادلة وجه جد العب على نمط ألف وجه. فانا كمتبع لا مبتدع مصادري خالية من الأذى اركع لفكرة ليه وربك فوق صاحب فضل ده. بالعقل نبدأ مش هننسى فضل خالقنا جمود الفكر يكبر والتخريف نسيبه لغيرنا. احياء الكذبة الدايمة صدقوها جهالة تانية فعاد يطروا فيها نسيوا الوقت كان بالثانية. حكم عقول الناس ببدعة نكرة الدنيا فانية هدمت مبادئ كون وكان تكفيرهم فكرة حية. بوهب وجود الرب ان نهاية الصالح جنة دجال غواك وشطان اذاك مسافة بعيدة بينا. الند كان لك شيء سرورك زاد لعبتك ليه انت قلت وانا فكرت بس رب العزة ليه. كتاب ما بعده كتاب نزل يوحد الأديان الكاهن كان نصيب إله محي وجود بيان بيطوفوا حول إله ملوش بين الوريد حياة والشرك وقت الجهل بالعبثية كانوا بغباء. كتاب ما بعده كتاب نزل يوحد الأديان الكاهن كان نصيب إله محي وجود بيان بيطوفوا حول إله ملوش بين الوريد حياة والشرك وقت الجهل بالعبثية كانوا بغباء. السن اتعدم فعاد يجس نبضه الألم اشمئز الحبر من كتابة يدي انا شبهتك بالمثال فما تعاديش جفون كوكبي. انتي اذكى هو اغبى كورتك برا ملعبي استقتوا لي وكان رسولنا عارف الصح فين لا ما جاش بعديه وقال ان في كتاب يوحي. طب كنتوا فين ولا انتوا ايه مش لاقيلكوا بارزة عديد من الغزوات وضحوا لنا عجالة كنزة. علق المحلول محتاج ان الفترة اطول المدة كان ملكني بس قاريني بشكل ابطأ. رب العباد خلقني عشان اوضح جملة اقوى مؤكد الغيوم نظرتهم ليا الادنى محبط ولكن فكرت ليه انا سني ما كانش ساكت يغرق في عمق حبر ومش مؤسس نقد كاتب. نهاية المطاف الهنا واحد عبده كان له ساجد والكافر قال ماليش اله ده حس بنفع عايد. كانهم ساب ظني خاب يامنوا بالاسلام فرحة وباء عاشوا في غباء فضل الصنم عداك. فهم امون يا عبد ان الاله ما كانش عبد فضل القرآن لعبد أذكى من تمثال بيد. كانهم ساب ظني خاب يأمنوا بالإسلام فرحة وباء عاشوا في غباء فضل الصنم عداك. فهم أمون يا عبد إن الإله ما كانش عبد فضل القرآن لعبد أذكى من تمثال بيد. كتاب ما بعده كتاب نزل يوحد الأديان الكاهن كان نصيب إله محي وجود بيان بيطوفوا حول إله ملوش بين الوريد حياة والشرك وقت الجهل بالعبثية كانوا بغباء. كانهم ساب ظني خاب يأمنوا بالإسلام فرحة وباء عاشوا في غباء فضل الصنم عداك. فهم أمون يا عبد إن الإله ما كانش عبد فضل القرآن لعبد أذكى من تمثال بيد.